هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Cooking with جيجا. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. نقول لكم صحة عيدكم، تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله. في هذا الفيديو حبيت نبارطاجي معاكم المشتريات تاوعي تاع الكوزينة اللي شريت. نبداو بهذا ال ciseau اللي شريتو تاع الكوزينة، يقطع كل شيء. بصح كنقول يعني يقطع كل شيء، ماشي قش ولا حاجة، يقطع الحاجة تاع الكوزينة، يعني تاع بواطه طوماطيش ولا حاجة تاع مواد الغذائية ولا الحوت ولا اي حاجة اللي تكون في الكوزينة. حاد بزاف، attention على يديكم اللي عنده كيما هدايا. انا عجبني كبير parce que كان عندي واحد صغير بصح ما يقطعش مليح. شريت هذا. دوك نوري لكم في هذا ال papier هذايا اللي جا فيه واش يقطع المواد الغذائية، يقطع الفواكه، يقدروا ثاني يقطع ال poulet ثاني. alors مليح بزاف. شوفوا هنايا les poissons كيفاش يقطعهم، يعني كل صوره بطريقتها كيفاش يقطع فيه كل شيء. هذا ال ciseau عنده 5 حوايج يقطع فيهم، كل حاجة واش مخدومة فيها. alors كيما قلت لكم attention على يديكم، هذا ما كان. وما تنسوناش ال partage la vidéo. هذه شريتها، عجبتني la couleur وعجبتني كي عندها من اللور. دوك تشوفوا وصغيره، normalement يحطوا فيها هذاك اسمه كي تغسلي الماعن هذوك الحباكات ولا. l'essentiel عجبتني ودرتها. قولوا لي رايكم في les commentaires la couleur ولا عندكم كيما هذه et tout. alors هذه هي. وما تنساوش تتابعوني في القنوات تاوعي تاع المكياج وتاع الاخبار وتاع السفر وتاع ثاني واسمو تاع اللغات اللي مهتمين بهذا الشيء. وما تنساوش تتابعوني ثاني في واسمو في التيك توك، الانستغرام وسناب شات، ما ثاني ننزل فيديوهات. هذا ال service شريته يجي هكذا، عنده 3 choses صوالح في هاد la boîte. عجبني بزاف، شريته للعيد service هذايا. دوك نحل لكم باه تشوفوا شا جاي فيه، يعني مبين في la boîte واش كاين. بصح حبيت نحي كل حاجة نوري لكم كيفاش مدايره، يعني الموديل، باش اذا حبيتو نتوما تاني تشرو هكذا تشرو. بصح ماشي غالي بزاف هاد ال service، انا عجبني cute. جاي فيه وين تحطي les torchons، وين تحطي المغارف، وين تحطي السكر. هادي تاع السكر. حاجة اللي عجبتني في هاد ال service جاي transparent، يعني حاجة اللي تحطيها تبان. voilà c'est pour ça عجبني. والحاجة الصغيرة simple تعجبني خير ما تشرو حاجة فيها les couleurs وكبير ويدي بزاف l'espace. الحاجة ال cute صغيرة ديما شابه. قولوا لي في les commentaires شكون نعرف نخير ولا لا. لا تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو. مازال راني ندير المونتاج تاع الكاطو اللي درتو في الدار واللي شريتو، واللي يحب يعرف كيفاش يعني جوزت العيد مع العائلة تاعي، واش حطيت واش لبست المكياج et tout، يدير abonner في القناة تاعي، راح تلقاوها في صندوق الوصف. نقول لكم نتلاقاو في فيديوهات جديدة بحول الله. bye à la prochaine vidéo.